تصوت عليهم يجون؟ اخليهم يجون على كيفهم. خاص بكره معدل طيب. تعالوا بعيد. يلا الحين بيسمعونك. حافظين. تغير المكان، تغيرهم مكان ثاني. كل مرة جنوب مرة غرب. ما له مكان محدد. تعالوا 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 صوت الحين صوت. تعالوا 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 والإضلال. لا خلينا خايفات. ايش الداخل ايش تعالوا تعالوا بس شوفوا اللي يقولوا لي اضلال. احنا خايفات من وراك خاف شيء. تعالوا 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 تعال تعال تعال